اجيو نبدلو شوية من la bûche ونصايبو cake de voyage au chocolat، كيجي راقي وكيوجد باقل من 85 درهم. في bol كنديرو البيض، كنزيدو عليه سنيده vanille وكنطربو حتى كيتضاعف الحجم. كنزيدو الزيت، الحليب وكنخلطو كلشي. ندوزو النواشف، كناخدو الدقيق، كنزيدو عليه خميره الحلويات وكنزيدوه على الخليط مع التحريك باش نحصلوا على cake marbré. كناخدو الثلث ديال الخليط، كنزيدو عليه كاكاو وكنخلطو دائما بال batteur. كناخدو ال moule بعد ما دهناه بالزبده ورشيناه بالدقيق وكنديرو طبقات باش نحصلوا على cake marbré. كنطيبوه في الفران مسخن على 180 درجه من 45 ل 50 دقيقه. ندوزو الكناش اللي غنستعملوها في الحشو والتزيين. كنزيدو la crème سخونة على شوكولا، الزبده، العسل وكنخلطو ب mixeur plongeant باش نحصلو على قوام كريمي. كنغلفو الكيك مزيان بال papier alimentaire وكنعمرو الثقب بالكناش وكنحتفظوا به في الثلاجة 3 ديال السوايع حتى كتماسك. ندوزو ال glaçage rocher، كناخدو شوكولا، كنزيدو عليه اللوز concassé محمر، شوية ديال الزيت وكنغلفو به الكيك. اخر مرحلة كنزينو ب la ganache اللي بقات لينا، كتكون بردات وتماسكات، واستعملنا ورق الذهب و noisettes. تقدروا تزينوا بداكشي اللي متوفر عندكم. سنة سعيدة وبصحه والراحه.